نسرين طافش ترد على أمل عرفة بعد البلبلة التي حصلت. إليكم التفاصيل كاملة، ولكن قبل ذلك لا تنسوا الاشتراك في القناة. ردت الفنانة السورية نسرين طافش على منشور الفنانة أمل عرفة الذي أوضحت فيه أنها لم تقصد إساءة نشر كلام مسيء في حق نسرين طافش، وحصل ذلك عن طريق الخطأ. وعلقت نسرين بالقول: حبيبتي أمل الغالية والراقية، أنت ما في منك وبحبك كتير. وكانت علقت أمل عرفة: طويت طريقي، من المستحيل حط لايك على أي كلام فيه إساءة لأي زميل أو زميلة. الريتيود الذي حدث قبل شوي قطعا كان عن طريق خطأ تقني. كل المحبة لسلوى خالد وفيصل اللي نهبوني، وأنا أصلا ما كنت على التويتر، والدنيا كلها بتعرف محبتي للنجمة نسرين طافش. وإلى هنا نكون وصلنا إلى نهاية خبرنا. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.